Mini vlog. خوتي خواتاتي، كيف دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو داخل المغرب وخارج المغرب. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو، انا وحمزه. حنا رجعنا معكم الفيديو. اليوم غادي نديرو واحد الدواز اتاي ساهل واقتصادي. حمزه، سلام. سلام خوتي، ديري عليكم امين، صحة لاباس، انتم بخير؟ الحمد لله. الحمد لله. وماشي مقادير بساط ديال هاد الدواز اتاي، اما المقادير بساط، فيهم غير زبده، مانغارين دايبه، كاس تاع الزيت، كاس ديال سنيده، كاس ديال الكاوكاو، شخمارات حمرين وطحين حساب التخليطه ديال العجينه ملي تكونوا تخلطوا فيها، وواحد القبيصه ديال الملح على حساب القصريه. ايوا غادي نبداو على بركة الله وغادي تشوفوا هاد الغريبه كي غتجينا اليوم. راه فايت صايبتها وحطيتها لكم في القناه، ايوا قلت نعاودها اليوم. عجبات الدراري، عجبتهم بزاف، وقلت غادي نعاودها معاكم. واليوم كاين معايا حمزه غادي يعاونني، غادي يخوي ليا الكاوكاو والزيت انا نخدم وهو غادي يبغي يساعدني. يلا حمزه نبداو. ديو. يلا حمزه نبداو. ديو. غنديرو الزبده، يلا ذوبناها شويه مع كانت في الثلاجه، خصها شويه تذوب. هيا نزيدو سنيده. لا. خويا سنيده حمزه. او سنيدة. عندنا درنا سنيده الزبده، غادي نحاولوا نخدموها مزيان. زوينة الزبدة حلوة طنة. غادي نخدموه مزيان، عاد غادي نديرو الزيت. كتجي ساهله هاد الحلوه هكا ديال الزيت. حمزه تخوي لي الزيت، خوينا. واخا. خوي كامل كامل مزيان. عاود زيت خوتي. خوي كامل. صافي. شوية. صافي ماشي مشكل. مشكل. غادي نحاول نخدمو مزيان. خاطو الزيت. ملي كتجمع مع هاد الزيت كنستمرو نحركو. وغنشوفو هاد الحلوه كيفاش غتجي. حمزه. زوينه. ساعدتيني اليوم. غنشوفو كيفاش غتجي، واش غتجي زوينه ولا كيفاش غتجي. زوينه. اللي كنت صايبتي داك النهار عجباتهم. شويه. صافي هي بعد ما تخدمي الزبده. الحلوه راه ساهله واقتصاديه، اللي بغى يصاوبها راه كتخرج كميه كبيره. صافي خويا الكاوكاو، خويا هنا كامل كامل، خويا كامل مزيان. ها هي بعد ما خدمتها كتجي زوينه، كتجي واحد الريحه طالعه منها ديال الكاوكاو. حمزه حمالات عندنا جوج خويا. هذه وحده. مزيان. والثانيه. خويا دابا الطحين. فين؟ دابا تبقى تخوي لي الطحين وانا نبقى نجمع حتى تجمع لينا العجينه. انا غير خويا زيد. ها بشويه. مزيان. نجمع العجينة مزيان. غادي بعد ما كنجمعو العجينة ديالنا كتجي ما هي رطبه ما هي قاصحة بين وبين. صافي دابا غادي نجيب السكر براسي. هيا بعد ما كورت الحلوة ها هي كي ولات. صافي دابا غندخلها للفران، غنشعل عليه غير من الفوق، نخليها حتى كتشقق وعاد كنهبطها لتحت وكنشعل الفران من التحت. انا بعد ما ساليت غريبة ها هي كيفاش جات زوينة، واخا شي وحدين تحمروا ليا بزاف، هاتي جات زوينة مشقة، جات بنينه. حمزة كي جاتك غريبة؟ واعرة واعرة. جاتك مزيان؟ عجباتك؟ ايوا هز ذوق وقول لنا كيفاش جاتك. الا ذوق حمزة وقلنا كي جاتك. كي جاتك؟ جات بنينه. ايوا بالصحة والراحة. ها هي غريبة ديالنا جات زوينة، جات كتشهي. هي دواز اتاي وكتقام اقتصادية. هي خرجت ليا طبسيل. عجباتك؟ ايوا بالصحة والراحة. يلا حمزة نقول لهم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله. ان شاء الله. السلام عليكم. سلام خوتي، وطن خلي وطن. الله يعاونكم. السلام عليكم حتى الفيديو.